السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا من جديد في هذا الدرس راه متعلق بالافيسال، واليوم نديرو ليتيود ديال لا سيجيسيون انيسيال. داكوغ، وكنذكر بان الدرس راه متوفر باللغتين العربيه والفرنسيه. دابا كنسجل ديال العربيه، وبعد قليل منين نسالي هذا غادي نسجل ديال الفرنسيه. دونك ندوزو دابا، بغينا نبداو لا سيتياسيون انيسيال. داكوغ، دونك اذا غنشوفوا بعض الجوانب في لا ديسكريبسيون اللي هي بيجوراتيف. داكوغ، دونك اذا قلنا بان لو رياليزم كيتميز بواحد الحاجه، كيتميز بون ساتير، ولا ساتير هي نقد سلبي. داكوغ، دونك اليوم هذا نوع ديال لي نوفيل اللي واضح فيه هذا النقد السلبي بزاف. فاذا غنركزوا بزاف على هاد لا ديسكريبسيون بيجوراتيف، ونشوفوا خصائص اخرى ديال لا سيتياسيون initiale. D'accord. Donc, Guy de Maupassant, La ficelle. Sur toutes les routes autour de Goderville, les paysans et leurs femmes s'en venaient vers le bourg, car c'était jour de marché. Les mâles allaient à pas tranquilles, tout le corps en avant, à chaque mouvement de leurs longues jambes torses, déformées. Bien. Alors, أول حاجة غنلاحظوها عفاكم هاد الألوان اللي درت لكم هنا. داكوغ، فاللون الأخضر ce sont les indications sur le lieu, l'espace. داكوغ، فضاء اللي في القصة كيعني المكان. En rouge ce sont les temps de conjugaison. En bleu حاولت نعزل لكم les descriptions qu'on appelle des descriptions بيجوراتيف، وغنشوفوا اكثر بانها مستعمل واحد التقنيه ملي نوصلوهم نشوفوهم. حنا وصلنا دابا بالضبط لي جومب طورس. دونك فاذا سور توت لي روت دو غودرفيل لي بيزون سون الي، اذا لي بيزون جايين لغودرفيل. داكور، دونك كنلاحظوا اولا ان لو طون هذا هو الرياليزم. لو ليو كيكون في الغالب دي ليو غيال، كيكونوا ماشي غير غياليست، ماشي غير مطابقين للواقع، ماشي غير فريسومبلابل. رجعوا للدروس اللي درنا قبل، ماشي غير فريسومبلابل، ولكن كيكونوا غيال باش يعطوا هذا الاحساس بان القصه راها حقيقيه. فاذا كنميزوا ما بين حقيقي اللي هو غيال، وما بين واقعي اللي هو غياليست. اذا حقيقي وقع في الحقيقه، داكوغ، الاشخاص حقيقيين خلقهم الله سبحانه وتعالى، وقع لهم هذا المشكل وكيحكي لنا الكاتب القصه ديالو. الغياليزم القصه واقعيه بالمعنى ديال القصه، ياك ماشي بمعنى واقعي في الحياه العاديه. داكوغ، اش كنعنوا بالقصه الواقعيه؟ اذا القصه الواقعيه ممكن نقولوا واقعيه كنعنوا بانه ممكن ما يكونوش اشخاص حقيقيين خلقهم الله سبحانه وتعالى، ممكن يكونوا من انتاج الخيال ديال الكاتب، ولكن كيكونوا مطابقين تماما للشخصيات الواقعيه اللي كاينه، الحقيقيه اللي كاينه، اللي كتشبه لهم. اذا الا تكلمت لك على كازا في 1980 وقلت لك هذه القصه وقعت في كازا في 1980، خاص الاوصاف اللي كلها تكون كطابق كازا ديال 1980. داكوغ، ما يكونش فيها شي حوايج اللي تبين بان لا هذه راه كازا ما كانتش هكا في 1980، ولا الاشخاص ما كانوش يلبسوا هكا في 1980، ولا ما كانوش يتصرفوا هكا في 1980. نو، خاص كلشي يكون مطابق لهذوك الاشخاص. اذا واخا يكونوا شخصيات خياليين كيكونوا مطابقين للحقيقه وللواقع. دونك مانتونو غودرفيل تكون مدينه حقيقيه، وهاد لي بيزون الاوصاف ديالهم راهما فعلا كيشبهوا لدوك لي بيزون اللي كانوا هذيك الوقت. كنلاحظوا دابا في لا ديسكريبسيون كنستعملوا لامبارفي. داكوغ، اذا الا مشيتوا معايا غتلقاو الافعال كلهم راه درتهم لكم انا اليوم بالاحمر غير باش تلاحظ مزيان هذه المساله. نقدر نكون في بعض الافعال، داكوغ، واحد ماشي كنبقى ندير، نقدر نكون في بعض الافعال، ولكن اللي خصك تنتبه ليه هو انه تقريبا جميع هاد الافعال اللي عندنا هنا هما افعال في لامبارفي. علاش؟ لان لامبارفي في الفرنسيه كنستعملوه للوصف. اذا ملي كنوصف في الفرنسيه شي واحد ولا شي حاجه كندير لها لامبارفي. ثم كنستعملوا لامبارفي الافعال ممتده في الزمان. ملي كنقول كان كياكل ماشي هو كلا، الا قلت كلا راه كمل صافي. ولكن كنقول كان كياكل مع التسعود، كان كياكل يعني مع التسعود راه كان باقي كياكل. للاشاره لامبارفي في الفرنسيه
هو كان يفعل في العربيه، هو العربيه ملي كنديروا داك الفعل ماض الناقص كان بوحدها، ولا كان يفعل، هذا هو لامبارفي. وفعل الفعل مصرف في الماضي، هذا هو الباسي كومبوزي ولا الباسي سامبل، مع فروق بسيطه ما بين لو باسي كومبوزي والباسي سامبل. دونك فاذا الا ميزنا هاد جوج ديال الحويجات راه كنظن بدا كيتميز لينا. داكوغ دونك اذا كنقولوا هنا هاد لي بيزون كانوا غاديين للسوق وكانوا لابسين كذا وكانوا كيديروا كذا، اذا هنا سير كنوصف فيهم، ولا سير كنبين بانهم مازال ما كملوش دوك الافعال اللي كانوا في ديك اللحظه اللي كنهضر عليهم. هضرت عليهم البارح مع التسعود كانوا غاديين، يعني مع التسعود ما كملوش المشيان، مع التسعود كانوا اثناء ممارسه ولا مزاوله الفعل. الا قلت راه مشاو مع التسعود، تكلمت عليهم على اساس انهم مع التسعود صافي راه ما كملوا المشيان، مشاو مع التسعود مشاو. اش غيجي من ورا المشيان ديالهم؟ كنقول كانوا غاديين، ما كننتظرش اش غيجي ورا المشيان ديالهم، كننتظر اثناء هذاك المشيان ديالهم اشنو غادي يوقع. داكور دونك ثم كنستعملوا لامبارفي لسبب ثالث اللي هو لا ريبيتيسيون، شي حاجه اللي كتعاود في الزمان. كنقولوا الامس ذهب الى المدرسه، وكنقول كان يذهب كل يوم الى المدرسه. اذا قلت كل يوم ولا كل اسبوع ولا كل احد ولا، اذا انا تكلمت على المساله على ان اساس انها متكرره فكنستعمل لها لامبارفي. فبالتالي مادام لا سيتوياسيون انيسيال كتوصف لنا الحياه العاديه ديال الشخصيات، فهي يا اما كتوصف شخصيات ولا كتوصفهم اثناء سيرين كيديروا في واحد الحاجه، عاد غيجي ليفينمون بيرتورباتور يقطعها. يعني ليفينمون بيرتورباتور غيوقع اثناء وقوع هذيك الحاجه اللي كنتكلموا عليها. دونك اولا كنتكلم على حياتهم العاديه، يعني كنتكلم على الاشياء اللي كانوا دائما كيديروها دي ريبيتيسيون. داكوغ دونك وهاد ثلاثه ديال الحويجات راه هما الاساسيين في لامبارفي. داكوغ اهم اشياء كاينه في لامبارفي هما هادو. اليوم انت درتي ايضا دريس ديال امتى نصرف في لامبارفي. بون نسيت ما قلت لكم هذا اللون الاصفر فهو يشير الى الاشارات الزمانيه. داكوغ دونك مانتونو هاد لي بيزون كانوا غاديين، غندوزو دابا وغيوصف لنا هاد لي بيزون. اول حاجه قلنا عليهم داكوغ انهم غاديين، ردوا البال ياك لو كور ديالهم الجسد ديالهم كيدفع لقدام مع كل خطوه. اذا حاول تصور انت هذه كتشوفها في الرسوم المتحركه، ياك كتشوف واحد غادي ملي كيحط الخطوه كيزيد الجذع ديال الجسد ديالو لقدام، يعاود يحط الخطوه الاخرى يزيد الجذع لقدام، عاود زيد كور. اذا لاحظتي دابا في لا ديسكريبسيون جا لنا دابا لي جومب طورس. لي جومب طورس هما الرجلين اللي كانوا معوجين، كنقولوا حنا في الاقليم ديال اسيا كنقولوا فرك، ما عرفتوش كتقولوا لا ميم شوز نتوما. هي رجليه ملي كيكونوا يا اما دايرين بحال او، ياك رجليه الركبات ديالو مبعدين للجناب، وكتلقى رجليه دايرين هكا بحال دايرين او، ولا كتلقى الركبات زايدين والرجلين مبعدين وكيكون الشكل ديال الرجلين ديالو بحال الاكس. لي جومب طورس هي معوجين، وهاد الكلمه اللي قدامها ديفورمي غادي تفسرها. نكملوا دابا. Mais par les rudes travaux, par la pesée sur la charrue qui fait en même temps monter l'épaule gauche et dévier la taille, par le fauchage des blés qui... بيان اذا ردوا معايا البال. قال لك الرجلين هكا دايرين، ثم قال لك باش مديفورمين، هادو مديفورمين بلا بوزي سيغ لا شاري. لا شاري هي المحرات الحديدي. داكوغ اذا المحرات الخشبي كيقول لي اعتذر. اذا المحرات الخشبي القديم كانت محرات ديال الحديد وكيجروا جوج ديال البهائم في الغالب، وهذاك اللي كيحرط خصو يورك على واحد العمود لاصق في هذاك المحرات الحديدي، خصو يورك عليه باش هذاك المحرات يبقى داخل في التراب باش يحرط الارض. اذا هاد لا بوزي، هاد التوراك، لا بوزي هي ملي كنورك على شي حاجه باسكو جو بريس كيلكو شوز. دونك اذا التوراك على لا بوزي كي في en même temps monter l'épaule gauche، ياك اذا رد البال كيورك. قال لك هنا بانهم راهم كيوركوا باليد اليسريه. النصارى كيخدموا بزاف باليسريه، اذا كيورك باليد اليسريه. اذا اش كدير ليه هذيك لا شاغي؟
كديفي كطلع الانحراف ولا ديفياسيون كتحرف على المسار ديالها. اذا ليبول ديالو كتولي طالعه واحد شويه الفوق، داكور. ليبول غوش من كثره ما كيبقى مرك كتولي واحد شويه طالعه الفوق، داكور. كتمونتي ليبول غوش وكديفي لا طاي كتقالي اما القامه ديال الجسد كامل ولا لا طاي اللي كنقولوا هو البلاصه اللي كيتعقد فيها الصدفه ديال السروال. دونك هذيك البلاصه كنسموها لا طاي، كنقولها بالعربيه الخصر على ما اظن. دونك فاذا لا طاي مديفيا، ليبول طالعه، لي جومب طورس. رديتي البال لهاد لا ديسكريبسيون الصوره ماشي صوره على لافونتاج ديال هذوك لي بيزون، داكوغ. وغتلاحظ انت بان فيها مبالغه هنا، لانه انت فايت لك شفتي ناس اللي فلاحه وكذا وهذا ما كتلقاش معوجين هكا ودايرين. دونك فاذا نزيدو واحد شويه لقدام ونوقفوا. Il fait écarter les genoux pour prendre un aplomb solide par toutes les besognes lentes et pénibles de la campagne. Leur blouse bleue, empesée, brillante, comme vernie, ornée au col et au poignet. هنا عندنا ردوا البال، قال لك ملي كيبغوا يكونوا مركين على هذوك خصو يبعد لي جونو ديالو، يعني هذوك لي جونو تما من كيوقع عليهم ديك لا ديفورماسيون كيولوا طورس، داكوغ، كيولوا ديفورمي ومعوج. دونك فاذا ثم غيزيد وغيبدا كيوصف. وغتنتبهوا معايا عافاكم مزيان، هذا الوصف راه بداه، انا كنت باغي نوقف ولكن ما بانش لي الكيرسور باش نجي مباشره لهاد ليكون. دونك فبالتالي من لوغ بلوز، داكوغ، من لوغ بلوز حتى لفين غنوقفها دابا نشوفوا هاد لو باساج. جو ميكسكوز فريمون. اذا غيعاود لينا هذا القرايه، داكوغ. Guy de Maupassant, La ficelle. Sur toutes les routes autour de Goderville, les paysans et leurs femmes s'en venaient vers le bourg, car c'était jour de marché. Les mâles allaient à pas tranquilles, tout le corps en avant, à chaque mouvement de leurs longues jambes torses, déformées par les rudes travaux, par la pesée sur la charrue qui fait en même temps monter l'épaule gauche et dévier la taille, par le fauchage des blés qui fait écarter les genoux pour prendre un aplomb solide, par toutes les besognes. Le fauchage هو الحصاد، داكوغ. كاين واحد النوع ديال المناجل عنده عصا طويله كيتسمى اون فو، كتكتب اف ا يو اكس. دونك هاد لا فو هي اللي كنديروا بها لو فوشاج، كنديروا بها الحصاد. Lentes et pénibles de la campagne. Leur blouse bleue, empesée, brillante, comme vernie, ornée au col et au poignet d'un petit dessin de fil blanc, gonflé autour de leur torse osseux, semblait un ballon prêt à s'envoler, d'où sortait une tête, 2 bras et 2 pieds. Bien, لاحظوا معايا عافاكم هذا الوصف ديال هاد لي بيزون، داكوغ. دونك اذا اش قال لنا؟ قالنا لوغ بلوز بلو، لا بلوز بلو، قال لك كي دايره كوم ان بالون، بحال شي كره. واش خارج منها؟ خارج منها لوغ طورس. دونك اذا طورس هنا ادجيكتيف كتعني معوج، والطورس هنا كتعني هو الجذع ديال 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 الجسد ديال الانسان، يعني الصدر وما جاوراه كنسموه لو طورس. دونك اذا فهاد لو بالون غونفلي، ياك غونفلي راه مقوفله هذيك لا بلوز، كيخرج منها لو طورس اوسو، داكوغ. اذا وسط هذيك لا بلوز كاين هذاك لو طورس اللي هو اوسو اللي معظم، يعني نحيف جدا، داكوغ. سومبلي ان بالون، قال لك راه كيشبه بحال ان بالون بريت ا سونفولي، داكوغ. دو سورتي هاد لو بالون اللي هو لا بلوز اللي دايره كي لو بالون، اش خارج منها؟ قال لك خارج منها اون تيت، 2 بغا اي 2 بيي. بيان، هاد الصوره عافاك الا رسمتيها علاش غتحصل؟ غتحصل على كاريكاتير، داكوغ. غتحصل على كاريكاتير. شنو الكاريكاتير؟ الكاريكاتير هو ملي كتشد واحد الانسان وكتكبر ليه بزاف بعض الاجزاء ديال
الوجه ديالو ديال الجسد ديالو داكوغ. فملي كدير هذا الامر كيوليو كاريكاتير. انت شديتي واحد الشخص وكبرتي ليه النيف بزاف ولا كبرتي ليه الوجنتين بزاف الخدود ديالو بزاف داكوغ. دوك صغرتي ليه الدقن داكوغ. دوك كبرتي ليه جو با مثلا القنانف ديالو. دونك اش غتحصل في الاخر؟ جيتي تاني للجسد درتي الجسد مقوفل قدا شنو هو ودرتي اليدين خارجين غير بحال شي جوج الخيوط رقاق بزاف وجيتي حتى اليد القدام ودرتيها كبيره بزاف. اذا هذا هو الكاريكاتور. وهاد لا ديسكريبسيون اللي كتكون من هذا النوع كتسمى ان ديسكريبسيون كاريكاتورال داكوغ. الكاريكاتور شنو الدور ديالو؟ الدور ديالو الاساسي بالاضافه لانه بغى يضحكك واحد شويه بغى يسليك، الدور ديالو الاساسي هو لا ساتير، هو النقد السلبي. كيبغي يبين لك الكاريكاتور ديما كنديروه باش ننتقدوا شي ظاهره ولا شي حاجه كيكون عنده معنى. اذا هنا لا ساتير في هذه القصه بدا لينا فيها مو باسون بهاد لا ديسكريبسيون كاريكاتورال اللي هي تري بيجوراتيف. شنو بيجوراتيف؟ بيجوراتيف هو سلبي والعكس ديالها ميليوراتيف هو ايجابي. اذا هو دار لنا هاد لا ديسكريبسيون كاريكاتورال باش يقول لنا بان هاد الناس راهما داكوغ كيعيشوا واحد الوضعيه داكوغ. فانت رد البال ديك الاعمال الشاقه اللي كيديروا كلشي هاد الحويجات هي ماشي ذنبهم، ولكن حنا بغينا نبينوا العيوب ديال واحد الطبقه باش غالبا نبينوا يا اما الظلم اللي كتعرض ليه هذه الطبقه ولا داكوغ. والغياليزم راه متعرض لواحد الفتره من تطور العلم البشري اللي بدا كيشوف فيه الناس، بدا كيشوف فيه التاثير الكبير ديال البيئه على الانسان. داكشي في لو ناتوراليزم. فبالتالي هاد لي غياليست بداو كيحاولوا يبينوا بان الطبقات الفقيره راه كتعشش فيها بزاف ديال العيوب وديال داكوغ. لان الانسان ابن بيئته داكوغ. الانسان ابن بيئته بالنسبه لي انا شخصيا صحيحه حتى لواحد الحد، ولكن راه كيبقى حتى الذاتيه ديال الانسان والتفاعل ديال الانسان مع هذيك البيئه كيختلف حسب النفسيه والشخصيه ديال كل واحد. فبالتالي ماشي التاثير ديال البيئه صحيح 100% وماشي خاطئ 100%. لا بد ما تاثر البيئه على الانسان. دونك غادي ندوزو دابا ونكملوا ثاني واحد شويه. Les uns tiraient au bout d'une corde une vache, un veau, et leurs femmes, derrière l'animal, lui fouettaient les reins d'une branche encore garnie de feuilles pour hâter sa marche. إذا فويتي الفوي هو الصوت والفويتي هي يجلد كيضرب بالصوت. إذا الرجال جارين البقر والعيالات تابعين دوك البقر من اللور وشادين دي برونش اللي باقيين فيهم الوراق وكيضربوا في هذوك. Elle portait au bras de larges paniers d'où sortaient des têtes de poulet par-ci, des têtes de canard par-là. Et elle marchait d'un pas plus court et plus vif que leurs hommes, la taille sèche, droite et drapée dans un petit châle étriqué, épinglé sur leur poitrine plate, la tête enveloppée d'un linge blanc collé sur les cheveux et surmonté d'un bonnet. Puis un char à banc passait, au trot saccadé d'un bidet. Bien, إذا إلا جينا دابا وشفنا لي فام تاهما لا طاي سيش، إذا مرأة وكيقول لنا هو القامة ديالها كارمة داك. إذا هنا كنلاحظوا هذا الوصف دغوا داكوغ. إذا دغوات جو ميكسكوز لا طاي. إذا المرأة معروفة المرأة لا طاي ديالها ما كتكونش دغوات، ما كتكونش مستقيمة، بل من الجهة ديال لا طاي داخلة من الظهر ديالها خاصها تشكل واحد شوية الشكل ديال لا ليتر في. فإذا ملي كنقول على إن فام بأنها لا طاي ديالها راه سيش ودغوات، هنا راه كنتقد بزاف. هنا راه بحال كنفي عليها انا لا فام دائما خاصها تكون فريش عكس سيش، وخاصها ما تكونش دغوات، خاصها تكون لي تري ديالها يكونوا كورب. لا كورب هي المنحنى داكوغ. دونك فاذا ملي كنجي نقول على هاد الحويجات بحال راه كنحيد عليها كاع حتى ديك الصفه ديال المراه داكوغ. اي درابي دون ان بوتي شال
اتريكي داكور. دونك اذا هاد الاوصاف كامله اتريكي ديال شي حاجه اللي كنقولوا ان شيان اتريكي ولا شي حاجه هو معظم وضعيف دونك ايبانغلي هي ملي كتعلق شي حاجه على شي حاجه سيغ لا بوينت sur leur poitrine plate. جو ميكسكوز راه سمحوا لي انا ما كتبانش شي كتبه مزيان داكور. داكشي علاش درت هاد القرايه باش تعاوني داكور. دونك فاذا لا بواترين بالنسبه للصدر ملي كنقولوا على المراه بان الصدر ديالها مسطح داكور. فاذا ردينا البال هاد لي فام الرجال الرجلين عوجين دايرين بحال الاكس والكتف طالع واحد شويه ولا داكور. دونك البلوز منفوخه وهو معظم وسطها وخارجين ايديه رقاق وراسو ورجليه. دونك جينا العيالات لقيناهم تا هما هكاك تا هما راهما كارمات وراهم مستقيمين. دونك فاذا ردينا البال بان هاد لا ديسكريبسيون اي فريمون تري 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 بيجوراتيف داكوغ. دونك في الحقيقه هذا رايي شخصي هذه فاتت كاع هذاك الشيء ديال لا فريسومبلونس هذه. لان الناس اللي كيكونوا هكاك بدويين هذاك الشيء ماشي كلهم كيكونوا بهذا الشكل بل كاين اللي كيكون فيهم صحاح منيت واقف على الصح ماشي معظم وسط واحد لابلوز ولا. دونك اذا غادي نكملوا نخلوه يقرا لنا جو كخوا جوسكا لا فان نعطوا واحد لانه الاساسي دابا قلناه داكوغ. خلوه يقرا لنا وندوزو لا بارتي الثانيه. Secouant étrangement deux hommes assis côte à côte et une femme dans le fond du véhicule, dont elle tenait le bord pour atténuer les durs chaos. تسمحوا لي واخا قلت لكم هذا الامر اذا ردوا البال دابا دايزين العربات ولي شار ابون. دوك العربات اللي عندهم ديك الجناب كيجلسوا فوقهم الناس كرارس ياك عندهم الجناب كيجلسوا فوقهم الناس وكيوصف لك وكيقول لك دايزين بعض العيالات وكيشدوا في لو بور علاش باش اتينيو لي كاو. لي كاو هو ملي كتبدا تهز كروسه وتحط قال مشيتي في شي بلاصه محجره ولا فيها الحفاري ولا شي حاجه كتبدا تهز وتحط ياك كيبداو يتكونوا ما يسمى بالسكوس. كاو راه هما لي سكوس لي كاو هما لي سكوس. اتينيو يتخفف داكوغ. اذا العيالات غاديات وشادات في هذاك الجناب ديال الكروسه باش ملي تهز الكروسه وتحط داكوغ ما تضرهمش هذاك لي كاو هذوك لي سكوس. فرديتوا البال عفاكم الوصف اللي عندنا هنا ديال الفلاحه هو وصف واقعي مطابق للحقيقه داكوغ. الا قال لنا مون باسون بان هذه القصه راه وقعت فعلا هذا هو اللي قلت لكم قبل فريسومبلابل. هي الا قال لنا راه وقعت فعلا نصدقوه نقولوا ممكن شنو اللي غيمنع من هذه القصه ما توقعش. وفعلا ملا راه بالحق درنا لها ان ريزومي داكوغ. و في الاخر ديال هذا لو ريزومي غيبان لنا بانه راه الا جيتي قلت لك هذه القصه راه وقعت حقيقه ما غيمكنش تقول لي لا راه ما وقعتش. Sur la place de Goderville, c'était une foule, une cohue d'humains et de bêtes mélangées, les cornes des bœufs, les hauts chapeaux à longs poils des paysans riches et les coiffes des paysannes émergeaient à la surface de l'assemblée. Et les voix criardes, aiguës, glapissantes formaient une clameur continue et sauvage que dominait parfois un grand éclat poussé par la robuste poitrine d'un campagnard en gaieté, ou le long meuglement d'une vache attachée au mur d'une maison. Tout cela sentait l'étable, le lait et le fumier, le foin et la sueur, dégageait cette saveur aigre, affreuse, humaine et bestiale, particulière aux gens des champs. Guy de Maupassant, La ficelle. Donc, لاحظوا معايا عافاكم. إذن ملي كيوصف لينا لافول اش كيوصف خليط ديال الحيوانات وديال ديال البشر دايوغ هنا في البدايه ما عرفتش فين كيقول لي مال هو فوالا لي مال لو مال كنقولوا الذكر ديال الحيوان ما كنقولوش الانسان كنقولوا لوم اذا كنقول لو مال اي لا فيميل كنمشي اكثر ناحيه ما هو حيواني داكوغ. دوك وملي كيجي في الاخر كاع وكيقول لنا هذا الشيء كتبت هادشي كامل تقريبا بالازرق سي تري بيجوراتيف هنا ياك قال لك تو سولا ما كنقولوهاش للبشر كنقولها للاشياء. اذا كيهضر هو على هذاك الشيء اللي في السوق لا البهيم ولا الانسان اللي كاين في السوق ياك قال لك تو سولا سونتي لي طابي
ليطابل والإسطابل. لو لي اي لو فوميي. لو فوميي هو الروث والبقايا ديال الحيوانات. اي لو فوان التبن. داكوغ. اي لا سيور العرق. ديجاجي سيت سافور يعني سيت اودور. هنا المقصود بها اغر. اغر شي حاجه حامضه. اذا ديك الريحه حامضه. افخوز. افخوز اش كتعني كلمه افخوز؟ كتعني بشعه. هيومان اي بيستيال. هيومان بشريه وبيستيال حيوانيه. بروبر جون دي شون. داكوغ. فاذا هنا كيقول لنا بان هاد الناس وراه في الحقيقه راه ما كيوقفوا حداك بعض المرات بعض الناس اللي خدامين بزاف في الفلاحه ولا شي حاجه وما غسل ما والو ما كتلقى فيه واحد الريحه اللي اصلا انت ما كتسيبورتيهاش. ولكن راه كنعاود دائما نذكر عافاكم. كنعاود نذكر دائما بانه راه هاد لي غياليست ما كيوصفوش هكا لمجرد تنقيس من هذوك الناس، ولكن كيوصفوا هكا باش يقول لك اودي شوف الوضعيه اللي عايشين هاد الناس. كون وفرنا لهم بزاف ديال الظروف وديال كذا ما غيكونوش هكا. كون وفرنا لهم مثلا كدوله وفرنا لهم لي تراكتور والمسائل حتى كانوا هذيك الساعه كنظن بداو هذيك الساعه لي طور واحد شويه هادشي ديال الفلاحه وهذاك الشيء. دونك فكون وفرنا لهم بزاف من هاد الاشياء، ووفرنا لهم الماء ووفرنا لهم اعانات ووفرنا لهم، هاد الناس ما غيكونوش عايشين كاع هذيك الوضعيه هكاك. فبالتالي هنا كنفهموا هاد لاساتير شنو القصد منها. اذا غندوزو دابا عفاكم ياك واحد التذكير بسيط بهذا الشيء اللي شفنا هنا. اذا عندنا لانستالاسيون دي ديكور في غوديرفيل. الناس جايين للسوق، ثم سيغ لا بلاص دو غوديرفيل الناس راهم دابا في السوق. اذا قال لنا في الاول سيغ لي روت دو غوديرفيل، واحد شويه داز قال لنا سيغ لا بلاص دو غوديرفيل يعني في البلاصه ديال السوق. دونك فكيوصف لينا هنا الاطار العام اللي غتبدا فيه القصه. وصف لينا الناس اللي غتهمهم القصه. النوعيه ديال الناس هما الفلاحه داكور اللي جايين لهداك السوق. بيان الوغ كنظن هذا هو الاساسي هنا. ثم لا فريسومبلونس الوصف اللي عطانا على هاد الفلاحه، الاشياء اللي كيديروا هاد الفلاحه، الاشياء اللي كاينه في السوق، الطريقه باش لي زيفينمون اللي كيوقعوا، كيفاش كيمشوا هذوك الفلاحه للسوق وكيفاش كيتصرفوا وكيفاش كيجروا الحيوانات ديالهم وكيفاش. دونك اذا لا الشخصيات ولا الاحداث اللي كتوقع ولا الزمن والمكان فكلهم واقعيين وحقيقيين. الا ما كانوش حقيقيين كيكونوا واقعيين. ثم لا ساتير شفنا النقد السلبي. كنظن هي اكبر صفه مهيمنه في هذا لو باساج. دونك غندوزو دابا عفاكم لانونس دو لا بيرتورباسيون. في لو ريزومي ديك النهار فسرت لكم هذا الامر. قلت لكم ودي هانتو نورمالمون كتكون سيتياسيون انيسيال كيتبعها ايفينمون بيرتورباتور كيتبعوه لي بيرتورباسيون. ولكن بعض المرات وسط لا سيتياسيون انيسيال كيجينا واحد ليفينمون اللي كيشبه ليفينمون بيرتورباتور. داكوغ. دونك فاذا هاد ليفينمون كاين رايين في التحليل ديالو. كاين راي كيقول لك راه سي ليفينمون بيرتورباتور واخا كتبعوا هذوك الاحداث ديال لا سيتياسيون انيسيال ما كيهمش سي ليفينمون بيرتورباتور حتى عندو جميع الخصائص ديال ليفينمون بيرتورباتور. كاين واحد اخر كيقول لك نو c'est une annonce de la perturbation, c'est une préparation de la perturbation. واحد الحدث اللي كيبريباري كيوجدنا لا بيرتورباسيون. هاد لا بيرتورباسيون بالنسبه لهاد القصه ما يمكنش نجو نعطوها مباشره، ضروري نفرشوا ليها بواحد الحدث قبل منها. جو ميكسكوز، ضروري نفرشوا لها بواحد الحدث قبل منها. فهنا فين كيجي هاد لانونس دو لا بيرتورباسيون. بالنسبه للاوشون هاد الحدث اللي غنشوفوا دابا، الا قال لك الاستاذ راه سي ليفينمون بيرتورباتور الراي صحيح. الا قال لك الاستاذ لا ماشي ايفينمون بيرتورباتور الراي صحيح. داكوغ. دونك لي دو سون جوست. اذا انونسي لا بيرتورباسيون هذا هو رايي، ولكن قلت لكم الاشاره هنا بور سيرتان بالنسبه للبعض داكوغ ايفينمون بيرتورباتور، بالنسبه للبعض كيسموه ايفينمون بيرتورباتور. دونك ندوزو خلو هاد السيده تقرا لنا نيت. Maître Hochecorne de Bréauté venait d'arriver à Goderville
et il se dirigeait vers la place, quand il aperçut par terre un petit bout de ficelle. Bien. إذا هنا هادشي كتبت لكم بالأصفر ولا هو الزمان ياك. قبيله درت لكم الأفعال بالأحمر. الأفعال اللي بالأحمر هما لامبارفي هو لامبارفي. داكوغ. دونك إذا غتلاحظوا معايا دابا هنا الأفعال اش بداو كيولوا عندنا الأفعال مصرفين في لو باسي سامبل. هما اللي ملونين بالاصفر ومسطر عليهم بجوج سطوره حمرين. داكوغ. هذيك الجمله اللي مسطر عليها بجوج سطوره حمرين هو هذاك ليفينمون اللي كيانونسي لا بيرتورباسيون. داكوغ. غيتبعوه دي زيفينمون بساط. دونك اذا venez d'arriver à Goderville. وصل غوديرفيل متر اوشكورن. داكوغ. كتنطقوا هاد السيده بواحد الطريقه بشكل اوشكورن. داكوغ. وهي راه في الحقيقه اوشكورن. داكوغ. وفي الغالب هاد الاو مادام ثقيله بزاف في النطق كنصرطوها كنقولوا اوشكورن. دونك بون متر اوشكورن venez d'arriver ياك دو بريوتي يا نسيت خصني نلونها بالاخضر هاد بريوتي. داكوغ. ديروها بحال ملونه بالاخضر. داكوغ. دونك في دماغاتكم ملونها بالاحمر بالاخضر. دونك فاذا هاد بريوتي هي المنطقه اللي منها اوشكورن. وصل غوديرفيل il se dirigeait vers la place. كان غادي vers la place. كون هاد كون c'est un indicateur chronologique. إشارة زمانية. وهاد الإشارة الزمنية كنلقاوها تقريبا دائما في ليفينمون بيرتورباتور. كنلقاوها عبارة على شي حاجة اللي كتبين لنا الفجأة السودان ولا توتاكولا. ولا كنلقاو في بلاصة بعض المرات دي زانديكاتور كرونولوجيك بعض الإشارات ديال روابط منطقية بحال مي ولا أوغ. في الغالب كيكونوا مي ولا أوغ. بيان. الوغ قال لك اودي الشاف il aperçut هي شاف verbe apercevoir بحال voir. il aperçut par terre une petite ficelle ولا un petit bout de ficelle. petit bout واحد الطريف صغير. لو بو اصلا هو الطرف ديال شي حاجه. داكوغ. اذا كنقول قنب كنقول لو بو دو غوش لو بو دو دروات. داكوغ. يعني الجهه ديال. اذا وملي كنقول ان بوتي بو كنعنيو واحد الطريف صغير. اذا واحد الطريف صغير ان بتي بو دو فيسيل. اذا اللي غيعتبروا هذا ايفينمون بيرتورباتور عندهم صح. لانه لقى هذيك لا فيسيل. وهذيك لا فيسيل غتكون هي المنطلق ديال المشاكل. من وراها تعرف بان راه توضر ايضا واحد البزطام. ومن وراها غيتهم هو بانه راه هو اللي لقى هذاك البزطام لانه شافوا شي واحد كيجمع هذاك ميتر مالوندان. شافوا كيهز ديك لا فيسيل وتصحابو هز البزطام. فبالتالي الا كان هذا الا حسبنا ايفينمون بيرتورباتور منطقيه وطبيعيه. ولكن الا حسبناه بانه ان انونس دو لا بيرتورباسيون بالنسبه لي انا افضل. علاش؟ لانه غادي نرجعوا لا سيتياسيون انيسيال من وراها. ملي غنرجعوا لا سيتياسيون انيسيال الا عطينا واحد الوضعيه خاصه سميناها انونس دو لا بيرتورباسيون. وملي كنقول انونس دو لا بيرتورباسيون راه بحال اللي قلنا البدايه ديال لا بيرتورباسيون. يعني راه حسبناه من لا بيرتورباسيون. واش قلنا ليه؟ ان انونس دو لا بيرتورباسيون. راه عزلناه على لا سيتياسيون انيسيال ما خليناهش جزء من لا سيتياسيون انيسيال. داكشي واش درت لكم عنوان لا سيتياسيون انيسيال ودرت لكم عنوان لانونس دو لا بيرتورباسيون. وغندير لكم عنوان روتور على لا سيتياسيون انيسيال. عاود هي لا سيتياسيون انيسيال. يعني هو راه ولا معزول وسط لا سيتياسيون انيسيال. ما بقاش كينتمي لا سيتياسيون انيسيال ولا كينتمي ليفينمون بيرتورباتور. حيت هو كي انونسي ليفينمون بيرتورباتور. دونك كنظن راه وضحت مزيان هذه الفكره. Maître Hochecorne, économe en vrai normand, pensa que tout était bon à ramasser qui peut servir. اذا نظن بانه غاماسي ملي كتهز شي حاجه تجمعها. جمع هي غاماسي. جمع ملي كتهز شي حجر مثلا من الارض كنقولوا شي غاماس. دونك اذا tout était bon à ramasser qui pouvait servir. كاع الحاجه اللي هذا بحال ان بروفيرب. tout est bon à ramasser qui peut servir. داكوغ. c'est un proverbe. دونك حكمه مثال شعبي. كاع اللي تنفع خاصك تهز ديها معاك. داكوغ. اذا شاف لو بوتي بو دو فيسيل قال له راه نقدر نوقف على هذا لو بوتي بو دو فيسيل. الناس اللي كيكون فيهم شويه
داك الاقتصاد المدفوع حتى الحرص والبخل والشح. دونك هذوك الناس اش كنقولوا عليهم؟ كنقولوا عليهم انهم كيبروا دائما الاشياء اللي كيديروا، ودائما كيفكروا في الحاجه اللي غتربحوا ولو ريال. فكيلقى شي حاجه ديال الريال كيقول اودي وهذا الريال راه واحد النهار لو وقفتي عليه غتمشي تشريه وغتخلص عليه. اش غتخلص عليه؟ غتخلص عليه 2 ريال. دونك فبالتالي بالنسبه ليه هو كيبان لي بان هذاك راه مهم، وكتلقاه حاط في الدار ديالو، حاط كيقولوا حاول الملاح اللي كان تيحطها في الدار. علاش؟ لانه خايف دائما يحتاج لشي حاجه ويمشي يشريها بالفلوس، لا ما يكون عنده كاع الحويجات اللي ممكن يلقاهم فابور وممكن ينفعوه يجيبهم ويحطهم. هذا هو اوشكورن. بنت لي لا بوتيت فيسيل قال ودي راه ممكن واحد النهار نلقى داكوغ نبغي نحتاج لواحد القنينبه ونصدق هذه كنشري فيها، ولا الله ما تكون عندي. فاذا غيهز هذاك لو بوتي بو د فيسيل. Et il se baissa péniblement, car il souffrait de rhumatisme. Il prit par terre le morceau de corde mince, et il se disposait à le rouler avec soin, quand il remarqua sur le seuil de sa porte maître Malandin, le bourrelier, qui le regardait. Ils avaient eu des affaires ensemble au sujet d'un licol, autrefois. إذن هو عنده دي ريوماتيزم، وتكا باش يهز لو بوتي مورسو دو كورد مانس. إذن هذا هي التفسير ديال لا فيسيل. لا فيسيل شنو هي؟ سي اون كورد قنب، ومانس هي رقيقة، ولو بوتي مورسو هو لو بوتي بو. إذن بغا يشد هذاك و سابريتي على نغولي سوانيوزمون، بغا يشدو يبدا يدور فيه، داكوغ يقادو. ولكن في هذيك اللحظة اللي بغا يبدا يقاد فيه اش غيشوف؟ غيشوف ماتر مالوندان سير كيشوف فيه. Et ils étaient restés fâchés, étant rancuniers tous les deux. rancunier هي حقودين. إذن قالك il y avait eu des affaires entre eux، وقع بيناتهم شي حاجة وبقاو بجوج بقاو فاشي، بقاو مخاصمين، بقاو منفوخين على بعضياتهم. علاش؟ حنت بجوج هما رونكوني. اعتذر على هذه الكتابه اللي هنا، هذه راه هي الكتابه اللي بالاصفر، جو ميكسكوز، الكتابه اللي بالاخضر. كنت في الاول درتها في هذا اللون وبان لي هذا اللون ماشي هو هذاك، كنت بدلت بالاخضر وهذا فلتات هذا. داكوغ دونك سيغ لو سوي هو العتبه، لو سوي هي العتبه، سيغ لو سوي دو سا بورت، على عتبه الباب ديالو. Maître Hochecorne fut pris d'une sorte de honte d'être vu ainsi par son ennemi, cherchant dans la crotte un bout de ficelle. Il cacha brusquement sa trouvaille. Bien, la crotte هي البقايا ديال البهيم، داكوغ، ولا كراس هو الوسخ. هادو sont des mots familiers. Sous sa blouse, puis dans la poche de sa culotte. Puis il fit semblant de chercher encore par terre quelque chose qu'il ne trouvait point. Et il s'en alla vers le marché, la tête en avant, courbé en deux par ses douleurs. Il se perdit aussitôt dans la foule criarde et lente, agitée par les interminables marchandages. Je m'excuse. غلاحظوا دابا عفاكم واحد الامر، دونك غلاحظوا بانه جميع الخصائص ديال ليفينمون بيرتورباتور كاينه. ليفينمون بيرتورباتور كيتميز اصلا بهاد ثلاثه ديال الخصائص الاساسيه. انديكاتور كرونولوجيك قلت لكم، ولا كيكون من وراه ولا كيكون في بلاصتو ارتيكولاتور لوجيك بحال ماي ولا اور ولا. اوكي، ايفينمون بريسك واحد الحدث مفاجئ هو quand il a perçu par terre un petit bout de ficelle. إذن شاف ان بوتي بو دو فيسيل، هذا واحد الحدث مفاجئ اللي جا كيكسر ديك لا مونوتوني، داك الحياه العاديه، داك الشيء اللي كيدوز السوق دائما بحال جا واحد الحدث دابا اللي ما كيدوزش دائما، هو لقى ان بوتي بو دو فيسيل. ثم عندنا ليتيليزاسيون دو باسي سامبل. اذا ردوا البال بعض الافعال البسيطه اللي في لامبارفي اللي كيكونوا لشي سبب وما كيكونش في الغالب شي وصف لشي حاجه، ولكن جل الافعال في لو باسي سامبل. ودابا ملي كتوصل لهاد المرحله كتولي الا بغيت تفهم القصه
اللي اساسي خاصك تفهم الافعال كلهم شنو تيقولوا لك الا تبعتي، لان القصه شنو هي تتابع ديال الاحداث. اذا شاف لا فيسال، هز لا فيسال، بغى يدير لا فيسال، بغى يقاد لا فيسال قبل ما يديرها في جيبو، بان ليه مالوندان، حشم اللي شاف مالوندان مرضاش يشوفو، مرضاش فيه بالضبط الكلمه الاساسيه، داكوغ، مرضاش بالعدو ديالو يشوفو كيهز في لا فيسيل دون لا كروت. دوك دارها في جيبو، دار براسو كيقلب في الارض واش باقا شي حاجه طايحه، ثم مشى. دونك اذا جميع خصائص ليفينمون بيرتورباتور كاينه. داكشي علاش كيف ما قلت لكم الا اعتبرنا بانه سيتان ايفينمون بيرتورباتور راه صحيحه ايضا. دونك غنشوفوا دابا اذا روتور فيها خطا عفاكم، هذا ستان ار داكوغ. دونك ببساطه لو ار و لو او راه بحال بحال في الكلافيي، ولا المشكل ديال شوف راه كنكتب بلا ما نشوف، داكوغ. دونك فبالتالي الصبع باش يمشي للار مشى للاو. دونك روتور على لا سيتوياسيون انيسيال، غنعاودو نرجعو لا سيتوياسيون انيسيال. داكشي علاش من الافضل نسموها انونس دو لا بيرتورباسيون. وانونس دو لا بيرتورباسيون راه نورمالمون خاصك دير ليها، الا بغيتي تفهم القصه مزيان خاصك تهز هذيك لانونس دو لا بيرتورباسيون، تحيدها من لا سيتوياسيون انيسيال وتجيبها وتحطها مباشره قبل ليفينمون بيرتورباتور، داكوغ. وغتفهم القصه. لقى لا فيسال، داز البراح كيعيط كيقول بلا راه واحد البزطام توضر. دونك اذا رجعوا دابا لا سيتوياسيون انيسيال. Il se perdit aussitôt dans la foule criarde et lente, agitée par les interminables marchandages. Les paysans tâtaient les vaches, s'en allaient, revenaient, perplexes. Bien, إذا دابا بدا كيوصف لينا كيفاش كيدوز البيع والشراء في السوق. كيتكلم لينا على لي زانتيرمينابل مارشونداج. مارشونداج هو ملي كتبدا تساوم على الثمن، تبدا تناقش على الثمن. وي دونك الا فسرنا بالفرنسيه كنقولوا ديسكسيون دو بري. لو بري هو الثمن، ديسكسيون مناقشه. اذا البقره شحال؟ 140,000، لا نعطيك غير 100,000 وهكا وانتم غاديين. هذا هو لو مارشونداج، داكوغ. اذا وكيوصف لينا دابا هذاك اللي باغي يشري كيجي إل طاتي. شنو هي لو فيرب طاتي؟ طاتي نورمالمون كتقال على شي واحد اللي كيحط يديه في الظلمه كيقلب على شي حاجه، بحال انت مثلا دخلتي لواحد البيت ومظلم وبديت تقلب على الضوء، على البريز ديال الضوء، اون دي تو طات لو مور، داكوغ. اذا ونفس الشيء هنا قال لك لي بيزون طاتي لي فاش. علاش قلنا طاتينا لي فاش؟ لان بحال ما كيشوفهاش، لانه معتمد على اللمس ديالو باش يعرف هذيك البقره كي دايره، ما معتمدش على الشوف ديال. اذا كيجوا كيبداو يقلبوا في هذوك البقر، يبدا يحط يدو يشوف واش فيها الشحمه واش فيها اللحم دونك طاتي لي فاش ils s'en allaient revenaient perplexes. perplexe هو شي واحد اللي حير، ما عارفش اش هي، كنقولوا بالفرنسيه اوسي انديسي، دونك ما عارفش واش ياخذ ولا ما ياخذش. اذا كيجي يقلب بقرا، يمشي عاود يرجع، عاود يمشي وعاود يرجع، دونك قالك علاش هما بيربلكس. توجور دون لا كرانت داتر مي دودون. هاد عباره اتر مي دودون واحد شويه فاميليير. اش كتعني اتر مي دودون؟ يحطوك الوسط، وسط شي حاجه، داخل شي حاجه، والمقصود بها يتشمت. اذا كيخاف يتشمت، دائما غادي ويرجع ويقلب خايف لا يتشمت. Toujours dans la crainte d'être mis dedans, n'osant jamais se décider, épiant l'œil du vendeur, cherchant sans fin à découvrir la ruse de l'homme et le défaut de la bête. إذا قال لك كيبدا يشوف هذاك اللي كيبيع ويشري اش كيقلب على لا روز دو مارشون. هذاك اللي باغي يبيع بغى يشوف الحيله ديالو، الا كانت عنده شي حيله يعيق بها، ولو ديفو دو لا بيت، وهذيك البقره يكون فيها شي عيب. اذا شفتوا هذا العمق ديال الوصف كيفاش هو رياليست. خاصكم تعرفوا ان شوز، لي رياليست كان مثلا فيهم اللي كيقول لك جو سويز ان جورناليست، داكوغ. اش كيقصد بان جورناليست؟ الجورناليست ملي كيبغي يدير شي تحقيق كيمشي ويبحث ويدير واستجوابات وكذا وهذا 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 باش
يتعرف على الحقيقه. وواحد اخر كان يقول لك جو سوي ان سيونتيفيك، كندير لي سيونس ناتوريل، كندير التجربه العلميه. فاش كنقصدوا بهذا الامر لي غياليست؟ لي غياليست ملي كيبغي يكتب شي قصه ضروري كيمشي وكيدير بحث. اذا بغى يقول لك هذه القصه وقعت في جو سي با بن قرير، وكاير يسافر ويجي ويشوف بن قرير ويتسرف بن قرير ويشوف قهوي ديال بن قرير. انا حنت دابا خدام في بن قرير داكور. دونك فاذا كيدير لك هاد الحويجات كامله باش ملي يمشي يبدا يكتب شي حاجه المطابقه للحياه ديال بن قرير. ينقل حتى الطريقه اللي كيهضروا بها الناس في بن قرير والطريقه اللي كيلبسوا بها الناس في بن قرير وكذا، باش ملي يدير لك شخصيات ديال بن قرير كيدير شخصيات حقيقيه. الا بغى يتكلم على شي مثال، بغى مثلا يقول لك راه هذه القصه وقعت في شي في جامع الفنا، كيجي لجامع الفنا ويشوف جامع الفنا ومزيان وكذا وهذا وهذا. دونك هادو هما لي غياليست. دونك اذا موباسون ملي كيبغي يكتب هاد القصص راه كيمشي للسوق، الا ما كانش هو اصلا في الصغر ديالو ولا كان كيمشي للسوق، فاذا كيمشي للسوق كيشوف مزيان ولاحظ مزيان الناس اش كيديروا وكذا وهذا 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 وعلاش كيدير هكا وعلاش ما كيبغي يبيعوا شي اللي كيدير وهذا، باش في الاخر ملي يجي كيكتب فعلا قصه مطابقه للواقع. Les femmes, ayant posé à leurs pieds leur grand panier, en avaient tiré leur volaille, qui gisait par terre, liée par les pattes, l'œil effaré, la crête écarlate. Elles écoutaient les propositions, maintenaient leur prix, l'air sec, le visage impassible. Ou bien, tout à coup, se décidant au rabais proposé, criaient au client qui s'éloignait lentement. « C'est dit, maître intime, je vous le donne !» لان بعد ما وصف لنا اللي كيشرو وصف لنا دابا اللي كيبيعوا حتى هما كيدفعوا في الثمن فملي كيبان لهم في الاخر بانه راه صافي راه هذاك اللي كيبيعوا شي غادي يمشي، كيخلوه تا يدير 4 الخطوات ولا 5 الخطوات غادي بحالته كيقول اجي صافي جو فول دون ميتر انتيم يلا ارا فلوسك. Puis peu à peu, la place se dépeupla. Et l'Angélus, sonnant midi, ceux qui demeuraient trop loin se répandirent. إذن لاحظنا une petite chose، هاد لاستيس إنيسيال طويلة ومقدمة لينا بحال شي قصة تا هي. إذن كيوصف لنا الأحداث ديال السوق، وصف لنا أيضا هاد الناس هما جايين للسوق، واحد شوية هما في السوق، واحد شوية هما كيبيعوا ويشرو في السوق، واحد شوية ها لا بلاص بدات كتخوا، السوق بدا بشوي غادي كيخوا. دابا وصلت 12 وماشي بحالنا كيبقى السوق حتى 4 العشيه، دونك بحال قال لك 12 كيبدا كيخوا. دابا قال لك اودي لونجيليوس سونو ميدي، الكنيسه ديال ديك البلاصه سميتها واش الناقوس سميتو لونجيليوس ولا الكنيسه سميتها لونجيليوس داكوغ. دونك اذا اللي ما ساكنينش في غوديرفيل غيمشوا يتغداو. Dans les auberges. Chez Jourdain, la grande salle était pleine de mangeurs, comme la vaste cour était pleine de véhicules de toute race, charrettes, cabriolets, chars à bancs, tilburys, carrioles innommables, jaunes de crotte, déformées, rapiécées, levant au ciel comme 2 bras leurs brancards, ou bien le nez par terre et le derrière en l'air. Tout contre les dîneurs attablés, l'immense cheminée, pleine de flammes claires, jetait une chaleur vive dans le dos. إذا داز كيوصف لنا شي جوردان، أول حاجة بدا بها بالكرارس، شي هادوك اللي عطانا كاملين داكوغ لي تيلبوري وغاداك شي كامل اللي عطانا سوسون اللي عندكم هنايا هاد لي شارابون لي تيلبوري لو ريست، هادو كلهم أنواع ديال الكرارس داكوغ. دونك دابا داز ودخل داخل وقال لك اودي الناس اللي سايرين كياكلوا غيتكلم لنا اول حاجه على الشوميني المدفأة de la rangée de droite. 3 broches tournées, chargées de poulets, de pigeons et de gigots, et une لي بروشات هما القزبان اللي كنديروا يتشواو، ولي بروش هما اللي كبار كيكونوا كتشوفهم بعض القهاوي كيكونوا دايرين فيهم لي بولي، كيكونوا دايرين فيهم الدجاج وكيدوروهم باش يتحمر هذاك الدجاج. délectable odeur de viande rôtie et de jus ruisselant sur la peau rissolée
s'envolaient de l'âtre, allumaient les gaietés, mouillaient les... بيان اذا كيتكلم لينا دابا على كيوصف هذاك لافيون دغوتي داكوغ دونك هذاك اللحم اللي محمر وكيتكلم لينا على غوسلون دو جو داكوغ دونك المرقه اللي خارجه من هذاك الدجاج اللي كيديروا هذاك الشيء داكوغ وكيتكلم لينا على شي حاجه اللي ديليكطابل شي حاجه اللي سو ديليكتي كتمتع في الماكله بشي حاجه ديليكطابل هي délicieuse, très agréable à manger. Bouche. Toute l'aristocratie de la charrue mangeait là, chez Maître Jourdain, aubergiste et maquignon, un malin. إذا الطبقة الأرستقراطية هي طبقة غنية. وملي كيقول لك toute l'aristocratie de la charrue داكوغ دونك الطبقة الأرستقراطية ديال لا شاغي دونك كيقول لك هنا الفلاحة اللي شوية لاباس عليهم داكوغ بالنسبة للناس اللي لاباس عليهم فهذاك كياكلوا شي جوردان والنوع ديال الماكلة راه كيبين لنا شنو اللي ساير كيطيب تما ساير كيتحمر الدجاج داكوغ دونك الحقيقة كنت بغي نقول شي حاجة هربات qui avait des écus. Les plats passaient, se vidaient comme les brocs de cidre jaune. Chacun racontait ses affaires, ses achats et ses ventes. On prenait des nouvelles des récoltes. Le temps était bon pour les vers, mais un peu mucre pour les blés. إذا كيتكلم لينا هنا على لي ديسكسيون بيناتهم علاش كيهضروا وكيهضروا همومهم شنو هي الفلاحة داكوغ واش الوقت قاطحه شي شويه بالنسبه للبلي وراه مزيانه بالنسبه للشعير مزيان اللي درتيه دابا ولكن القمح مازال شويه قاطحه عليه الوقت وهذا دونك اذا كيتكلموا فاش اش باعوا اش شراو اش فلحوا اش ما فلحوش اش هادو لي ديسكسيون ديال لي بيزون اذا علاش واخا هنا كاينين احداث وكاين تتابع ديال الاحداث كيقول لنا هما جايين للسوق هما في السوق هما كيبيعوا يشروه هما مشاو لي زوبيرج هما سين كياكلوا في لي زوبيرج داكوغ دونك علاش هنا داكوغ ما اعتبرناش هذا بدايه القصه علاش باقي كنعتبروا باننا نو سوم دو لا سيتياسيون انيسيال لان هاد الاحداث كلها ماشي احداث ديال القصه هاد احداث ديال الحياه العاديه ديال هذوك الشخصيات ديما ملي كيمشيو للسواق كيديروا هكاك داكوغ ماشي واحد الحاجه اللي وقعت واحد المره ولكن ملي غيدوز البراح يقول راه توضر واحد البزطام هذا حدث خاص داكشي اللي غيوقع اوشكور ملي غيعيط ليه لو مير يقول لي راه ليا جيب هذاك البزطام ما عمر هذاك ميتر اوشكور نلقى بزطام وما عمر ميتر اوشكور عيطوا عليه باش يقولوا لي راك لقيتي شي حاجه وما عمر ميتر اوشكور غيتهم بهذه المسائل فاذا هنا دخلنا الاحداث خاصه اللي ما كتوقعش ديما ولكن اشكون جاي للسوق اشكون داخل السوق الناس في السوق اش كيديروا كذا هادشي كله سي سو سون دي سيتوياسيون دو لا في ريال ما بقى الا نتمنى لكم النجاح والتوفيق والسلام عليكم ورحمه الله